هسه وقت الاشارة حمراء؟ يا ابد اصبر، شنو الموضوع؟ ولك شو اصبر؟ وهذا فرات عيني عينك راح يروح للبيت. يابا هسه قابل غريب غير ابن خالتك. راح اضربها الاشارة. لا لا لا، ايش تضربها اشارة؟ وروح انا ابويا، هاي الاشارة الحمراء تشتغل ضدي. ادري مو كان المفروض بيك يا سحر تقول لنا فرات راح يجي هنا حتى اخوك يصير عنده علم وما يروح للشغل؟ هسه فهميني ايش راح يفضها ويا اخوك؟ خالة اموله هسه ماكو داعي لهذا الكلام، الولد اجا وخلص. ايش خلص يا ياسمين ايش خلص؟ هسه بس يجي عمك يقلب الدنيا قلاب. اقول لك انطيني العصير خل اوديه. خو هاي قصة سحر وفرات ما راح نخلص منها. حبيبتي خالة اموله قولي يا الله استهدي بالرحمن، بلكت الله يهدي العم عامر ويقبل على زواجهم. وش يرضى؟ وش أنا بس حكيت وياه قلت له فرات هنا، قام يصيح وسد التليفون بوجهي. ما أقول غير بس الله اللي يستر. سحورة لا تخافين، اطمئني، أنا ما راح أجادل عامر بأي شيء. أنا جيت اليوم لهنا على مود أحسم موضوع انتظار السنين الهواية اللي راحت، وعامر لازم يقدر ويفهم. فرات أنا ما أخفيك، أنا كلش خايفة، لأنه بصراحة ما أعرف شنو رد فعل عامر. وأني أريد أخلي حد لهذا الخوف اللي عندك. زين أنت تعتقد أنه عامر راح يوافق بهالبساطة؟ يعني زين لحظة، احنا ليش ما ننتظر سامر لحد ما يجي؟ لأن هو موقفه ويانا دائما، شو تقول؟ يا ابد اوقف الله يخليك. لك وروح انا ابويا الا كسر رجلي. يا بش تكسر رجلي، بس توقف خل احكي وياها. لك اسكت. لا روح فرات الله يخليك لا تحكي اي شيء وياه، الله يخليك. لك جابك هنا من سمع لك؟ عامر ممكن تهدأ شوية حتى نتفاهم؟ لك شهدأ، لك اني من اشوفك دمي يفور، شهدأ. يا ابو دريد فدوى اروح ياك اقعد واتفاهم وياه، يا خو ما بالهوسه. منو سمح لك تدخل هنا؟ منو انطاك موافقة تدخل هنا؟ فرات مو غريب، هو ابن خالتها وجاي دا يتفاهم وياك بالعين ولا غاتي. لا عيني ولا غاتي ولا ابن خالتها. اطلع برا لا اطلعك من شلالي، اطلع. عامر ليش وقت هذا الحقد؟ ما تقول لي ليش ما تريد تحل الامور وتعيش براحة بال؟ ليش؟ اسمع دا اقول لك، هاي اعيد هالمرة الالف، سحر ما تصير لك مرة. اطلع. الله يخليك فرات، روح روح الخاطري، روح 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 لابوك، روح وتشفى الشر. يلا اطلع اطلع. انا راح اطلع، بس مستحيل اوقف على حد، انا وراك وراك والزمن طويل. لك اطلع. تعال على كيفك عامر. وين طالعه ورا؟ ايش تسوي عامر؟ ارجع، انت جايبه شربت؟ هدها راسك اكسر. يا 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 اقطعك وصله وصله. عامر هدها، ايش فوتي امشي امشي ولك.